خاوتنا تاع الباك، اكبر فخ تطيحوا فيه خلال السنة الدراسية تاعكم هو تصدقوا مقولة اني كنت نجيب 3 و4 خلال الفصول وفي الباك جبت 16، اني كنت ما نقراش وجبت في الباك 16. هذه المقولة اللي قاعدة تدور هذه الايام وراح تزيد تكثر كاع على قد ما يقرب الباك. كنت تصدقها راك تكلاسي مع الطرف الاخر، لانه يا الولاد حط في راسك مليح، اللي جاب 16 في الباك او كان قادر يجيبها خلال الفصول، علاه ما جابهاش خلال الفصول؟ يبعد العين على روحه، مش حاب يبين صحابه بلي قاعد يقرا. كذلك يروح للورقه تاع الاختبار ما يجاوبش، لانه اللي يجيب زوج وثلاثة المعدل ومن بعد يجيب 16 في الباك، هذا انسان قاري، هذا انسان pro في دماغه، هذا الانسان ما تكلحوش. كيف واحد جاب زوج ومن بعد ما صدقوهاش هذه الاولاد، ولا كان صدقتوها دير في حسابك باللي الانسان هذاك وقاري. علاه بقى نهضر لكم في الهضرة هذه باه ما تحطش في راسك باللي اكي تجيب 5 المعدل الفصلي و7 المعدل السنوي، اكي تروح للباك اكي تجيب 16 و17 بلا قرايه. دير في حسابك اقسم بالله ما تقراش خلال السنة الدراسية، انسى تدي الباك خلاص، انسى تجيب الباك. خاطرك شي على بالك هادي يستحمروا في الطلاب تاعنا، على بالهم باللي الباك، شوفوا طلاب الباكالوريا حاطين الباك هذا حاجة كبيرة، وبكل حابين يطلعوا الجامعة وحاب يقرا وحاب يجيب الباك الى اخره، يجي لك ينعت لك ال bulletin تاعو. دير في حسابك بلي هذاك هو انسان pro او انسان ذكي جدا، مادام نعت لك ال bulletin تاعو وشرح لك واش كاين فيها، دير في حسابك باللي هذاك الانسان او اذكى منك مادام جاب 16 في الباك. لذلك الاولاد ما تصدقوش الهضرة هذه، حاول تقرا، اقرا اخويا، ماكش حاب تبين لصحابك بلي قاعد تقرا يا خويا، دير كيما هما. بصح انك تعتقد باللي كي تجيب 7 في الفصل ولا 7 في المعدل السنوي وتروح الباك تجيب 16، هذه خرطي في الخرطي، لا مجال لها نهائيا من الصحة. هاني خبرتكم قبل قد 4 شهور ولا 5 من اجتيازكم للبكالوريا، باه ما تقوليش غدوه كي ما تديش الباك تقول كيف هذاك كان ينعت لي في 5 ومن بعد دا الباك. او هذاك حط في راسك باللي راهو انسان pro، هذاك انسان راهو قاري، كان موش حاب يبين لصحابه برك باه من بعد تغيظهم من الاخر، باه من بعد كي يشوفوا صحابو نجح ب 16 يكلحهم، يقول لهم كلحتكم، يقول لهم انا كنت مبين لكم ما نجاوبش الورقة، نروح للاستاذ شوفوا كاين اللي ما يروحش يعقب خلاص الاختبارات، يجيب المعدل تاعو 2 و3، بصح كي يروح الباك يجيب 16. هذاك هو انسان قاري، هذاك او انسان دار l'arrêt de cours وراح يقرا في الدار. دير في حسابك ما ديرش لامان دركا في هذا العام 2024 25 26، ما ديرش la confiance totale في زملائك، لانه او قادر هو قاعد يقرا ويتعب ويجتهد في الدار وما يبين لكش، ومن بعد هو يجيب 16 و17 وقادر يروح يدير bourse à l'étranger وانت تجيب 10 و11 وتتحسر. D'accord، كل واحد فيكم على بالنا بكم واحد واحد باللي راكم قاعدين تقراو وتتعبوا وتجتهدوا في الدار، ما كمش حابين كيما نقولوا الناس تقيسكم بالعين. مفهومه؟ ربي يوفق ولادنا ان شاء الله وربي ينجحكم وخطيكم من المقولة هذه. راني نصحتكم يعني من باب يعني النصيحة، لاني هذه راهني شفتها عن تجربه. الناس ما تشتيش اخويا تبين روحها باللي قاعدة تقرا وتبعد في العين على روحها على قد ما تقدر. ربي يوفق ولادنا ان شاء الله وربي ينجحكم. لا عجبكم الفيديو ما تنسوناش ب like، اشتراك في القناة وبارطاجيو مع زملائكم. السلام عليكم.